ليش تخدع بنت العالم؟ ليش تخدعها؟ روح تزوج. منو مانعك؟ منو حارمك؟ منو مضيق عليك؟ يا اخي والله عجيب، يعني ما اذا تبقون على الدين تونس لك بالدين، او كانه الدين حارمه. على شنو؟ دين يقول لك تجارة تاجر، زواج تزوج، تريد تسافر سافر، تبني بيت 10 طوابق 20 طابق ابني، منو مانعك؟ تريد تشتري احسن سيارة اشتري، منو مانعك؟ اشتري احسن سيارة واقعد احسن بيت وعيش احسن عيشه واكل اطيب اكل، كل مشكلة ما عندنا، بس بالحلال. احسنتم جزاكم الله خير على هذا الجواب، بس بالحلال مو بالحرام. نقطة راس سطر. بعد حارمك شنو حارمك الدين؟ على شنو حارمك؟ على شنو حارمك؟ عيش حياتك باحسن ما يكون، بس بالحلال. بالحلال. هاي انتهى الموضوع. انتهى الموضوع. بعض الناس لا، ما يقدر يستغني الا على اخذ اموال غيره، سرقه ما يقدر، يعني الا اعوج، ما يقدر هاي جانب كذا الشهوات الا علاقة محرمة. هاي القران عبر عنها يبغونها عوجا، يو آية أخرى تبغونها عوجا، إلا يريدها عوجة، ما يريدها عدلة، ما يريدها عدل.